عالسلامة ومرحبا بكم في قناتي المطبخ التونسي بإيطاليا، la cucina tunisina in Italia. اليوم عملت كيف ما هكايا معاكم فطاير تونسية 100%. خذيت أنا العجينة متاعي شوية فرينة وماء وخميرة وعجنتهم بالباهي وبيتهم ليلة كاملة في الفريجيدير. الصباح عملتهم كويرات كيف ما هكا، حطيت شوية زيت يغلي بزيت بزايد شوية وبالكعيبه بالكعيبه وناخذ نقلي في الزيت. وكان تحبوها انتم تجيكم هشوش تتقرمش، كيف ترموها المرة الاولانية خلوها تزيد شوية وقت ومن بعد اقلبوها. كان تحبوها طرية direct تحطوها منها وقلبوها مرتين ثلاثة تحمر وتجيكم طرية ما شاء الله، ما نحكي لكمش، بنة عالمية وريحة ما نحكي لكمش. اليوم عندنا مطر كيف ما هكايا تصب ما شاء الله، نهير بارد. انا خذيت كعيباتي الكل قليتهم كيف ما هكايا الكل، ومن بعد حطيتهم في الكسكاس يسقطروا كيف ما هكا من الزيت. وخذيت بعد ما كملت سقطرتهم الكل حطيت كعيباتي كيف ما هكايا في الصحن ما شاء الله. عملوا لي حكاية 8 كعيبات انا فطاير كيف ما هكا العجينة اللي عجنتها. انتم عملوا الكمية اللي تحبوا عليها، برشا شوية تزيدوا وتنقصوا، ما تتكمش الكمية تعملوا على كيفكم. العجينة يلزمها طرية شوية اكا كيف ما ريتوها عندي. كيف ما هكا خذيت كعيبات، عملت قهيوتي انا، خذيت كعيبه كيف ما هكا انا عملتها بالمعجون التونسي، معجون بلادنا بلادنا بلادي وبلاد راجلي ما شاء الله، تونسي 100%. عملت معاه القهيوه متاعي كيف ما هكا، ما نحكي لكمش بنه عالمية. انا شربت معاها قهيوه، وانتم تحبوا تعملوا معاها حتى شوية عصير برتقان تو وقت البرتقان، ما شاء الله، الا كاس ليموناده متاع قارص ما شاء الله. جربوها كيف ما هكايا وتذكروني بنه عالمية ما شاء الله ما شاء الله.